عايزين تعرفوا اللي بيبقى موجود جوه شنطة الطيار في كاميرا القيادة؟ خليكم معايا. مساء الخير، رجعت لكم تاني بفيديو جديد. الفيديو اللي قلت لكم عليه هيبقى يوم في حياة الطيار. انا شغال عليه لان هو هيبقى فيديو طويل شوية، فعشان للاسف الوقت ضيق شوية عندي والطيران كتير، فقلت اعمل لكم فيديو سريع شوية لحد ما الفيديو التاني ينزل. برضو كتير منكم طلب الفيديو ده، ايه هي الحاجات اللي موجودة جوه شنطة الطيار. طبعا لو كتير منكم سافر شاف حاجات طيارين كتير في المطار، بيلاقي معظم الوقت معاهم شنطتين، شنطة كبيرة وشنطة صغيرة زي دي. الشنطة الكبيرة بيبقى فيها الملابس بتاعتنا، لان بنطلع على رحلات 3 ايام 4 ايام 5 ايام رحلة، فبيبقى يوم طويل، فبنحتاج لبسنا معانا، لبس البيت، فرش الاسنان بتاعتنا، الديودرن، كل الحاجات بتاعتنا دي. لكن دي طبعا اهم حاجة، لان الشنطة دي اللي بنخش فيها الفلايت ديك او مكسورة القيادة. تعالوا نشوف مع بعض ايه اللي بيبقى موجود هنا. اول حاجة في الشنطة بتبقى ال EFB، وده اهم حاجة جوه الشنطة، هي الالكترونيك فلايت باج. زمان كان الطيار بياخد معاه كل الخرائط، بياخد معاه اوراق التاكس، بياخد معاه كل الابروتش بليتس، فبتلاقي شنطة الطيار كبيرة جدا من كتر الكتب اللي فيها والخرائط والاوراق. دلوقتي بقى كل حاجة موجودة في الايباد ده، كل حاجة، التاكس بيبقى هنا، كل الخرائط هنا، كل الشركة الحاجة اسمها الاس او بي، كل حاجات الشركة موجودة هنا. فده الحاجة الوحيدة اللي بنحتاجها واحنا طايرين للخرائط والتاكس والحاجات دي كلها. طبعا بيبقى معاه، لازم تكون معاه الشاحن بتاعه، وحاجة تانية اسمها بوجي باد، او بتبقى زي باد كده بتقدر تكتب عليها وتمسح في نفس الوقت. دي بنحتاجها مثلا لو انت بتتكلم ATC، هيديك كليرنس طويلة، بتحتاج تكتب فيها ارقام الوقود، بتحتاج تكتب فيها مثلا التاكس في المطار اللي انت رايحه عشان ما تنساش، بتكتب فيها الحاجات دي كلها. فده اول جزء واهم جزء في شنطة الطيار. بعد كده الجزء التاني بيبقى فيه برضو حاجة مهمة جدا، بيبقى موجود هنا الرخص بتاعتك كلها، بيبقى موجود فيه الكشف الطبي بتاعك، بيبقى موجود فيه الباسبور بتاعك. فكل حاجة بتبقى موجودة هنا، رخص، كشف الطبي، والباسبور بتاعك، وحاجة اسمها ال FCC license اللي هي لما بتسافر برا البلد، لما بتسافر دوليا بتحتاج الرخصة دي معاك. وطبعا انا شخصيا بيبقى معايا sun block، ودي حاجة اسمها nozzle spray، بتبقى لمناخيري لما ممكن يبقى عندي يوم مثلا صحيت في وسط الرحلة مناخيري مسدودة او حاجة، عشان ما اتعبش في الضغط في الطلوع والنزول، بحط السبراي ده في مناخيري. بعد كده بيبقى معايا، دي طبعا حاجة شخصية، بيبقى معايا نوت بوك صغيرة بكتب فيها مثلا معلومات عن المطار انا روحته، بكتب فيه حاجة اتعلمتها جديدة في الطيارة ما كنتش عارفها، بكتب فيها اي حاجة انا عايز اكتبها في الرحلة بتاعتي. بيجي الجزء الاخير في المنطقة دي، بيبقى الفلاش لايت بتاعك، وده مهم جدا. معظم الشركات ده لازم يكون معاك في الشنطة. لازم يكون معاك فلاش لايت، بنستخدمه في حاجات كتيرة جدا. ممكن نستخدمه في الواك اراوند، لما بتلف حوالين الطيارة بالليل بيبقى الجو ضلمة جدا في اماكن محتاج فلاش لايت. في ناس منكم بتقول ممكن نستخدم الموبايل، بس طبعا الموبايل مش هيقدر يوصل الفلاش بتاعه للتيل بتاع الطيارة، او الاجزاء العالية في الطيارة بتبقى عالية جدا، فلازم فلاش لايت كويس جدا يوصل. وبعد كده بيبقى معانا ايربلاج، لاني بره في الطياره لما بنعمل واك اراوند او بنخرج بره الطياره بيبقى الصوت عالي جدا من محركات الطياره والاي بي يو، بيبقى صوت الطياره عالي جدا، فعشان تحافظ على ودانك بنلبس الحاجات دي واحنا بره في الواك اراوند. اخر جزء في الشنطه في حاجات كتيره شويه، بس بنبدا بيها بال هاي فيزيبيليتي فيست. بيبقى اي وقت احنا بره الطياره لازم نلبس الحاجات دي،
عشان بيسهل للطيارات للعربيات وللرامبرز، الناس اللي بره، ان يشوفك في لما يكون الدنيا ضلمه، او حتى في الصبح. ساعات ممكن لو الطياره بتبقى عاليه جدا ممكن ما يشوفكش، فده بيحاول يظهرك شويه على الارض. طبعا بعد كده بيبقى الهيدسيت بتاعتك. طبعا الهيدسيت بتاعت الطياره مختلفه تماما عن الهيدسيت بتاعت الموبايل. اي طياره او معظم الخطوط الجويه بيبقى فيه اوريدي هيدسيت جوه الطياره تقدر تستخدمها، بس طيارين كتير جدا بنفضل ان احنا نبقى معانا الهيدسيت بتاعتنا. دي طبعا الايرباد دي عشان الجو. طبعا بنسافر كندا، بنسافر بلاد بيبقى -20 -30 -40، فبتبقى برد جدا، فعشان ندفي ودنا واحنا بره الطياره ممكن نلبس دي. وطبعا معاها بيبقى جلوفز دي، جوانتي، عشان برضو الجو لما بيبقى برد قوي بنلبس ده. اخر حاجتين تبقى الباك اب باتري عشان تشحن الايباد بتاعك لو حصل وانت كنت في رحله طويله جدا، ممكن تشحنه جوه الطياره، بس برضو لازم دي الشركه بتاعتنا بتطلب ان احنا لازم يكون معانا دي، وطبعا الشركه هي اللي بتدي لك الحاجات دي كلها. بعد كده بيبقى طبعا السان جلاسز بتاعتك، النضاره بتاعتك بحطها هنا. طبعا النضاره اللي انا بلبسها في الطياره غير النضاره اللي انا بلبسها بره، بتبقى مختلفه شويه. وهبقى اعمل لكم فيديو ليه مش بنلبس البولارايزد سان جلاسز في الطياره، لان مش بنشوف فيها اي حاجه في العدادات بتاعتنا. اخر حاجه هو رين كوت. برضو لما بيكون الجو فيه تلج وفيه مطر مش بحب، يعني اليونيفورم بتاعك بيتبهدل من الميه، وبالذات لو الدنيا برد خالص، فبحب انا البس ده على اليونيفورم بتاعي، ما بيجيش اي ميه خالص عليا. دي ببساطه خالص الحاجات اللي بتبقى موجوده في الشنطه بتاعه الطيار، اللي بتبقى في الفلايت ديك جوه او في كاميرا القياده. استنوا الفيديو الجاي، هيبقى طويل شويه بس هتستمتعوا بيه جدا، تعبت فيه جدا، هنتظركم تتفرجوا عليه. لو انتوا عندي في القناه بشكركم على تفاعلكم في القناه، وعلى الانستجرام هحط برضو اللينك بتاعه في الديسكريبشن. تابعونا على الانستجرام واستنوني الفيديو الجاي. مع السلامه.